السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما قلت لكم ديك المره اللي فاتت درت لكم جوج درس ديال الراندا، الملاقي ديال الراندا عفوا. الان ثاني غندير لكم واحد الملاقيه ديال الراندا وغنوريكم كيفاش تلاقيو نيشان في الجلابه او القميص. انا عندي هو هنايا عندي قميص ديال الجوهره، نوريكم كيفاش تلاقيوه. وعندي كذلك الحرير مبروم على 3 شعرات والفنيت والبرا كما قلت لكم رقم 5 والمقص. كيف ما كتشوفوا ها هو هذا قميص، هذا الظهر ديالو غنجيبو غنحطو على الخديه. ها هو شوفوا معايا، ها هو هذا التركيز، وهما الكتاف هما هادو هما نبلتهم. غنجيبو غنحطو على الخديه هكا، غنحطو على الخديه هكا. السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما قلت لكم وعدتكم باني غنوريكم كيفاش تلاقيو الجلابه او القميص، يعني كنت كنوريكم غير في طروفه، ولكن دابا غنوريكم ان شاء الله كيفاش. ها هو عندي واحد القميص ديال الجوهره، ها هو كما كتشوفوا، ها هو نبلتو. ها هو عندي هنا هذا الظهر ديالو، ها هو الامام كنت كنخدم فيه وحبست باش نوري لكم. كيف ما قلت لكم غنوريكم شي جلابه او قميص كيفاش دزتيه. ها هو عندي هنا، هو نبلت الجهه اللي غنوري لكم ونجيبها هكا على الخديه، نحط الجهه الامام هكا. هادو هما الكتاف كما كتشوفوا، هما هادو، هذه الجهه ديال الكتاف اللي كتكون عندنا في الكتف، هي هذه الزز ديال اللي كتكون عندنا في الكتف. ونجيب الجهه الظهر ونحطو مقابل معاه هكا كما كتشوفوا هكا. كنتبس مزيان بالفنيت، كنقادهم باش ما يسيقوش. كنجي من هنا من العظمه ديال الكتف وكندي لهنا. هذا هو الجهه كما كتشوفوا، هذه هي الدوره ديال العنق، ها هي. ما كنجيبش العكس، هنا كنديه لهاد الجهه باش لا شاط ليا العيب كيشيط هنا كنتنيه. ونحتاج البرا ندير فيها الخيط. شوفوا معايا هكا، كنجي لهاد الفونس هذا كنركب البرا، كندير كذلك بحال هكا. كنتمنى يكون يبان لكم مزيان. وكنجيب الجهه الاخرى كما قلت لكم هكا، كندور الخيط هكا اللي كنبغي نضرب هنا، كنشد يديا هكا مزيان كنزير. هذه ماشي بحال الزبيات اللي وريتكم ديك النهار، هذه كنديرو كتسمى غرزه كامله. ها هي شوفوا، جيت الوسط داك الخيط اللي شديت من هكا ودرت غرزه، ها هي. وغنجي للثوب وغنشد، شوفوا معايا مزيان باش تستافدوا اكثر هكا. وكنزير وكنجي هنا، ها هي عندي واحد العوينه هنا كنشد فيها كنضرب فيها. هذه الاغلبيه هما اللي كيديروا كلشي كيديروها في الجلابه. وفي هذيك غير وريتكم حتى هي ملاقيه، ولكن وريتها لكم باش تشدوا فيها يديكم. لكن هذه هي الاغلبيه كلشي كيديرها في الجناب ديال الجلابه او القميص. ويمكنكم ديروها حتى في الوسط، ديروا لها شي وريضه او حجيرات ان شاء الله نوريكم. وكنجي لهنا وكنخشي نضرب، وكنجي للثوب ثاني وكنشد هكا
شوفوا معايا مزيان. كنتابعوا كنزير كنجي لهنا. هيا وانا كي شد ليا في الفنيسه. كنجي هنا ثاني كنضرب الوسط. شفتوا نجي هكا كنضرب هنايا. نجي الوسط ثاني ندير غرزه. هذه كتسمى غرزه كامله ملاقيه بالغرزه. المره الفيديو الاولاني درت لكم نفس غرزه، درت لكم ديك الغرزه ديال الحبكه. دابا درت لكم اللي كتسمى غرزه. ونستمر هكا بلا ما نطول عليكم. كما كتشوفوا هو قرب نكمل وقرب يسال ليا الخيط. الخيط سوا سالا. صافي هذا غادي من بعد غنثني لداخل كامل الانسان. دابا غنوريكم كيفاش تركبوا القم. هايد الفنيس كندورو هكا كما كتشوفوا. هو التركيز، هذا هو التركيز ديالو. شوفوا معايا مزيان. ها هو نجي هكا ونشد هكا من الوسط. نشد بالفنيس هكا نشوفو حتى ونجبد هاد الجهه ثاني بحال هكا ونجيب الكم. حسنا ها هو. شوفوا هذا هو الكم عندنا. ها هو كنشدو بحال ما هكا القنص مع القنص. كندير بحال هكا كنجي لهنا وكنشد بالبرا. هيا شوفوا معايا مزيان. هكا التركيز مع التركيز مزيان باش ما يجينيش مفاوت ملي نكون نزديه ملي نسالي تجيني جهه طول من جهه هكا. كنشد بالبرا باش ما
ها المهم هذا هو الوسط ديالكم، ها الوسط ديالو. دابا سوا غندير ليه هكا، نقادو مع هاد الجهه نشدو سوا هكا بالفنيس مزيان. مسكين نشوف هكا، شوفوا معايا هكا. كنجي لهاد الجهه هكا الوسط هذا ديال، هاهي الجهه اللي زديت ديال الكتف، هاهي الجهه اللورانيه مع الاماميه، هاهي كنشد هنا كنزير وان هكا شويه دار، نقادو. الا بحال هكا عواج الخيط سي عواج في الخدمه ولا شي حاجه نقادو بحال ما كنحلو، نقادو باش ما تجيناش حاجه وكنضرب ضربه الوسط، هي وكنجي كنجي شديتو من الوسط ديالو، غنجيب هاد الجهه مع هادي بحال هكا، نبقى غادا نزدي سنوصل لهنا. وهاد الجهه كذلك هي كنديها بوحدها، ملي كنسالي منها كنجي ثاني نعاود نقلب هذا ونشد من هنا. شوفوا معايا كنجي فين ديك هي، كنحاول في الاول ما كتبانش ليا كنجبدها هي وكنشد في الثوب هكا، كنجي لهنا ثاني كنشد هكا هكا هكا. شفتوا هكا غنبقى مستمره كما قلت لكم هكا حتى نوصل حتى لهنايا، بقى غادا بحال ما هكا، غادا بحال كيف هاد الخدمه غادا سنكمل. كيدير ليا كنعاود ثاني نشد بالفنيس، كيتوصل لهنا كنعاود نشد ثاني بالفنيس ونكمل. ملي نسالي ثاني غنعاود نرجع مع هذه حتى نهبطها، وعاد غنوريكم كيفاش تزدا كامل والجنب. كما شفتوا كما قلت لكم غنستمر تنزل الهواء، نستمر حتى لهنايا. دابا غادا نجي باش ما نطولش عليكم، غنجي غنوريكم كيفاش نزدي الجهه الاخرى حتى هي. شوفوا معايا مزيان، ها هو انا زديت النص ديال الكم ديال الكتف. دابا غنجي هكا هكايا مزيان. شوفوا واش الثاني نثبت بالفنيت، هاي البراد ديال هكذا. وغنجيب هنا بسم الله، هيا شوفوا شيت الخيط نبدا ندخلو، وغادي نجي هاهي في منين بديت المره الاولى، هي في الوسط ديال الخيط، ها هو ضربه كنشد هكا زين. البداية راه نسيت نشنت في الخيط نقاد في الخيط، لا اخسر لكم سنقادو. وكنجي لهنا هيا شوفوا معايا، هيا
كنستمر ثاني شتي هنا الوسط ها واش الثاني في الثوب لاحظوا معايا هكا كنجي لهنا هيا شوفوا معايا مزيان هيا كنخشي البرا هكا كنزير مزيان باش الغرزه تجيني مزيره ما تجينيش محلوله تجي الخدمه متقونه مزيان كما كتشوفوا غنستمر ثاني بحال ما هكا كما درت في الاول هكا غادا صافي غنستمر بحال ما هكا حتى نكمل النص ديال التركيز ها كما كتشوفوا انا قربت نسالي ها هو حتى بغى يسالي ليا مع النهايه نيت شفتوا كاش الثانيه مع بعضياتها كنجي الراسير كاينه الثانيه هنا ديال الثوم مثنيت هي كنشد فيها باش ما صافي. دابا الخيط كمل شوفوا شفتوا الزليه كيفاش كتجي ها هي قاربه لكم مزيان. دابا غنوريكم كيفاش تزديو ملي زديتو هكا. هانتوما شوفوا ها هو هذا هو القمة دنا ها هو
شفتو معايا هو زديت هنا هو الاولاني، زديت من لهنا وجبت من هنايا، وعاود تاني جبت هاد النص الاخر من هنا وهبطتو حتى لهنايا. ما كنديروش العكس ملي نبداو من هنا ونطلعو، لا ديما كنبداو من النص ديال الكم هذا من هنا، كنشدو من هنا كنجيبو هاد الجهه بوحدها وهاد الجهه بوحدها. دابا نوريكم كيفاش تسديو. ها عندنا الجهه القداميه هي والجهه القدام اللورانيه، وهذا الكم ها هو شفتوه ها هو هانتوما بالتركيز. الكم حتى هو كنشدو من هنا، كنبداو من هنايا كنهبطو معاه هكايا الاخر ديالو، وكنجي من هنا ثاني. انا غنوريكم نهبطو مع الجنب، كنلاقيو الجنب مع الجنب هكا ثاني بحال ما هكا. كنزير هذه هكايا، ديما تنجبد مزيان باش تجيني الخدمه مقاده. هيا ونركب ثاني خيط. ها هو شوفوا فيه مزيان، كنشد الخيط من هنا ها سمحوا لي نعاودو راه راسنا نشد هكا، نشد هاد القنيت هكا ها هاد كندير ضربه جي هكا هكا هيا هكا صافي تنستمر معاه بحال هكا. غادي نخليها بحال هكا. الا كانت جلابه وكنا كانت مولاتها ولا باغين فيها الجيوبه، كنعبروا شحال من هنا 15 سنتيم ولا شحال على حسب السيده، وكنخليو بلاصه الجيب هنايا. الا كانت جلابه ولا بعد ما تقمص يخليو فيها، كنعبروا من هنا شي 15 سنتيم، وتنديروا بلاصه تنخليو بلاصه الجياب هكا حتى كنديروا فيها سنينات. كنخدموا حد هنا وكنجيو لهنا كنديروا هكا يدينا، كنشوفوا البلاصه واش خشات لينا يدينا، وكنجيو لهنا كما قلت لكم كنخليو بلاصه الجياب اللي كانت جلابه هكا. مثلا كنحسبوا نعبروا بالسنتيم 15 سنتيم ولا شو على حساب السيده فين بغات تجيب، وكنخليو بلاصه هكا بلاصه الجيب، وكنجيو هنا وكنكملوا نهبطوا. وهاد البلاصه كنديروا فيها درس سنينات صغار، دابا نوريهم لكم في الدرس القادم ان شاء الله. وغنستمر بحال ما هكا. دابا انا عندي هذا قميص ما بغاش مولاتو فيه الجياب، كتعرفوا الجوهره ما تيديروش فيه الجياب. صافي كنبقى غادا نستمر هكا حتى كنهبط معاه كامل. الا كنا باغيين نفتحي كما قلت لكم هنا في الجنب كما كتشوفوا هنا
الا كنا باغي نفتحي في الاخر ديال القميص هنا كنطراسيو حسب السيده كتقول لك راني باغا نفتحها شحال فيها، كنطراسي بالستيلو ولا نشدو شي حاجه ولا كنضرب مثلا بالمقص وكنبقى غادا مستمره كيما هكا. هانتوما تشوفوا واحد الضربه هذه راه ديال لوغلي، هذه راها الخياطه الفصاله اللي فصلاتو ضرباتو بان ملي تخدمي راه هذا هو لوغلي اللي غادي نتنيوه، يعني هذا هو التكفيفه ديال القميص. كذلك كنديروها في الجياب، تنديروها في البلاصه ديال اللي كتكون فيها الفتحه في الجناب ولا في القدام. دابا نوريكم ندور هكايا ونوريكم لكم كيفاش توا تهبطوا معاه. كما كتشوفوا وريتكم كيفاش تهبطوا هنا لتحت، دابا نوريكم كيفاش ملي كنساليو من هنا كنطلعوا كيفاش كنسديو لكم حتى هو نزديو. انا بغيت باش نوريكم كاع التفاصيل ديال الزديه كيفاش نزديو الجلابه ولا القميص هكا. كنجي نشد في هذا هنايا الخيط اللي كنت هنايا الطقات اللي داير قبيله ها هما، نشد هنا نعاود نضرب هادي كنشد ثاني هنايا هكا وغادي نشد هنايا هيا في الطقاس ديال الرابطه هكا صافي نجي لهنايا هي كنشد نجي لهنا ثاني كذلك نشد تا هو عندي الخيط ديال الزديه هكا نشد في الثوب شفتو زيرت دار لي الخيط نجي لهنا هكا كيف ما كتشوفوا هكا كنستمر غادا مستمره هكا حتى كنسالي لكم كامل. ها هو كنمشي مع حتى كنسالي. انا كما قلت لكم بغيت نوريكم كاع التفاصيل ديال الزديه كما شفتوها هي كتجي هكايا. كنتمنى الدرس ديال اليوم تكونوا يعجبكم وتكونوا استفدتوا منه اكثر، وما تنساوش كما قلت لكم كتجي على هذا الشكل هكا. كنتمنى يعجبكم الدرس ديال اليوم، وكما قلت لكم مازال اعمال اخرى ان شاء الله نديرها لكم، ومازال ان شاء الله مازال غندير لكم الرباطي كما قلت لكم مازال مستمره، يعني باقا ان شاء الله. يلا بديت معكم درت معكم اول حصه، يلا وريتكم كيفاش بدا وكيفاش يعني مازال المراحل كثيره ان شاء الله نوريها لكم، وكنتمنى يعجبكم. ما تنساوش تابوناو عندي في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وشكرا على التفاعل ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، كنشكركم عليها كتوصلني. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى